فطوركم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من Caméra cachée négociateur. ضيفنا اليوم هو باراكودا. ضيفنا جا عند يونس في البرنامج الإذاعي باش يحكي لنا على آخر أخباره، وما كانش كاع يستنى باللي caméra cachée. مراسلنا سامي راح يدخل في الخط المرة الأولى باش يعطينا أخبار ترحيل عائلات في باب الواد اللي ترافقوا احتجاجات وصوت إطلاق النار. التدخل الثاني راح يخلي ضيفنا يهدر en direct مع الخاطف سيد احمد اللي حكم en otage عائلة خطيبته، ومعاهم مراسلنا سامي. سامي، سامي، سامي. انا en direct، انا en direct. OK سامي، parasite سامي، سامي. مش direct، انا قلت لك انا حاكمهم من هنا كامل. معليش سامي. انا اسمني سيد احمد، اسمع. سيد احمد، OK سيد احمد. اسمني سيد احمد. سيد احمد الصحفي وراه. شكون باب الواد. OK الصحفي راه هنا ما به والو، concentré معايا دوك، انسى الصحفي خلاص. سيد احمد اسمع، انا اسمني سيد احمد. باراكودا، باراكودا معك، ممثل باراكودا. شكون؟ باراكودا، باراكودا comédien. باراكودا الخشين، هذاك الخشين. واش راك خويا؟ ça va سيد احمد؟ ça va pas، ça va pas. واش بيك، واش بيك، واش كاين سيد احمد؟ الخير، واش كاين؟ اسمعوني واش راني حاب نهضر. اهدر اهدر، راك على المباشر، اهدر. حياتي كامل وانا نسكن هنا في هذه البراكه هنا في باب الواد. حياتي كامل كان في عمري 11 سنة، بابا خلانا وراه، خرجت من المسيد، pourtant كنت قاري، خرجت من المسيد باش نروح نخدم على خاوتي ثلاثة صغار غير انا ويما اللي كنا. حياتي كاع كي كبرت خدمت كلش ودرت sport، كنت مليح تاني في الجيدو، بصح معرفة ما داونيش l'équipe nationale. وبعدا كي جات السكنة، جات الرحلة، رحلوا ولاد حومه كاع، ديك حياتنا كاع ونا عايشين كيف كيف، ولاد حومتي كاع رحلوهم، انا ما حبوش يرحلونا parce que انا عندي problème مع البيان، ما حبوش يرحلونا. هادي حقره هادي، عمال اللي سيدت اليوم نخطفهم هادوما، ومعاهم هاد المراسل تاعكم اللي جا هذا. يا سيد احمد، سيد احمد، سيد احمد. oui. نعل الشيطان خويا، نعل الشيطان. اسمع، بغيت نسقسيك، ذاك ال journaliste اللي راه معاك، راه معاك يا اخي؟ راه معايا ال journaliste وماهوش وحده، راه معايا déjà ثلاثة نساء وباباهم، وهاد الكافيزة جاب رجليه لهنا parce que يلعبها مارك زعما. سيد احمد اسمع. oui oui. اسمع، شوف، تنعل الشيطان وتقي مولاك، parce que واش راك دير على بالك، على بالي بلي راك مقلق، راك منرفز، راك في حاله فاهم كي هستيريه كبيرة، راك معايا. تقي مولاك وخدم براسك، راك sportif سيد احمد، خدم براسك خويا. اميره، اميره عيط لي في الفيسبوك، نرفد سامي وعيط لي. تيري علينا بالغاز، تيري علينا بالغاز سامي، تيري علينا بالغاز. يا سيد احمد. ايه باراكودا يا خويا، مالك يا صاحبي، مالك يا صاحبي، شا ولا هذا اللي راك دير فيه؟ هذوك وليات يا صاحبي، راك غاضبهم يا صاحبي، مالك يا صاحبي؟ على الشيطان، على الشيطان. لا صاحبي يا سيدي احمد، على الشيطان، مش رجله هذه صاحبي، نقسم لك بالله ما رجله. حنا ماناش دايرين هكا صاحبي، ماناش دايرين هكا يا سيدي احمد. عيب عيب، راك دير في صوالح عيالين مش رجله. حنا ما les Algériens ماناش دايرين هكذا على الشيطان، وراك من quartier populaire، راك باب الواد، صاحب باب الواد ماهمش دايرين هكذا يا خو، ماهمش دايرين هكذا صاحبي، والله ماهم دايرين هكذا، على الشيطان يا صاحبي. ترفد السلاح الوليات يا صاحبي، ما عجبنيش رجع نقسم لك بالله ما يقبل هذه كاع. مالك يا صاحبي؟ انا نسحقكم انتوما، نسحقكم انتوما والناس كامل. نجيلك، انا نجيلك، نجي، ما عنديش مشكل. شوفونا شوف، نجيلك، نسحق الناس كامل تسمع حكايتي. انا دوك نجيلك نسمع حكايتك ونجيلك خويا. مالك يا صاحبي؟ السيد هذايا نسى ثم بالك يطلع لها الحلوة، طلع لها السكر، طلع لها مالك la tension، مالك يا صاحبي؟ سيد احمد، اويو اوه، اسمع فيا انا نضرب معاك. السينما هذه اللي كدير فيها، السينما هذا ماشي فيلم اكشن ولا ماشي هوليوود خويا، راك في l'Algérie خويا، راك فاهمني؟ الصوالح اللي راك دير فيهم عيانين صاحبي. وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ السينما اللي راك دير فيها؟ ترجل مع النساء ما تحشمش، ترجل مع النساء ما تحشمش. ها؟ هضر على السكنة، ما دير السكنة ورا عيب عليك، ورا problème، كاع عندنا مشاكل تاع سكنه، ورا problème، تتعدى على الوليات، هكا تتعدى على الوليات، انت راجل تايا، انت راجل تايا، انت راجل تايا. نجي لك الطابيات خويا، نقسم لك بالله غير الطابيات خويا. حياتها كامل وهي تقول لي نحبك، وما نخليكش. ومن بعد كيما عطاوني السكنة بدلتني، pourtant كل يوم كنت نفليكسي لها بال 20 mille كل يوم. إيه بصح مش problème تفليكسي لها بال 20 mille ولا هذاك problème بينك وبينها خويا. Problème وين problème وين راك رايح بيها؟ وين راك علاه راك دلها هكذاك علاه؟ والله ما راجل انت. تستاهل كلبه هذه. الراجل هذا شريكي. جاب لي ربي انت ثاني تحبي عمر تفاحة تحبيه. جاب لي ربي تحبي عمر انت، كون كنتي تحبيني ما تبدلينيش. والله غير رخيص انت على عمر بالك. تفاحة. اقسم بالله غير رخيص انت على بالك. قسما بالله غير رخيص. ماكش راجل انت. والله ماك راجل انت. انا رخيص. ايه رخيص ايه. ايه. علاه راك دير هكذاك علاه؟ علاه راك دير هكذاك علاه؟ ويه احمد calme سيد احمد، سيد احمد. انا ماشي راجل. سيد احمد معليش بلال معليش دوك نحاولوا نسولوا. يا ربي يا ربي. سيد احمد. يا ربي يا ربي يا ربي. سيد احمد، سيد احمد تكالما. سيد احمد، سيد احمد من فضلك. سيد احمد معليش ما تقلقش ما تقلقش ما تقلقش. تكالميني. سيد احمد خلاص. سيد احمد، سيد احمد، سيد احمد شوف. كنت حاب نكون راجل بصح ما خلاونيش نكون راجل في يا سيدي هذه احمد البلاد. والله ماشي هكذاك خويا، ماشي هكذاك يا صاحبي، ماشي كاع هكاك يا صاحبي، ماشي كاع هكاك، ماشي كاع هكاك. معليش سيدي انت ماكش كاع بنادم نتايا. معليش ماكش كاع عبد نتايا. سيدي احمد خلاص. ماشي عبد، ماشي عبد. لا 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 سيدي احمد. لا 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 ما تديرش هكا. سيدي احمد من فضلك. سيدي احمد انا ماشي عبد. سيدي احمد من فضلك. سيدي احمد صح اسمعني، هدن روحك والله نهضر معاك زوج كلمات تبعني. سيدي احمد راك تسمع فيا؟ ويقلق فيا ويقلق فيا. ماشي يقلق فيك، انت ماكش راجل نتايا، انت ماكش عبد نتايا، انت حق الوليات تعدى على الوليات، انت تعدى على الوليات، انت ماكش راجل يا انت ماكش راجل نتايا، الرجالة ما يديروش هكا، حنا ما نتعداوش. علاه راك دير لهم هكذاك علاه؟ علاه هضر معايا انا نجي لك باب الواد مش باغي تكون معايا على بالك. سيدي احمد، سيدي احمد اسمعني اسمعني سيدي احمد من فضلك. روحوا ليه روحوا ليه روحوا ليه روحوا ليه روحوا ليه. نروحوا ليه كاين الشوفير معليش. سيدي احمد من فضلك. سيدي احمد ما عنديش واش نخسر، خاوتي مساكن ما عندهمش même pas واش ياكلوا، خاوتي خليتهم بلا ما عندهم واش ياكلوا. واش هذا problème هذا؟ ما عندهمش واش ياكلوا، هذا مشكل، هذا مشكل تاع الدولة الجزائرية، مش مشكل تاع الدولة الجزائرية خويا، مشكل تاعي انا. في الجزائر ما كاش اللي ضاع بالشر خويا، ما كاش في l'Algérie، في l'Algérie خويا، والله يرحم الشهداء على بسببهم رانا عايشين هكا. مالك يا صاحبي؟ الشهداء تاعي واش دخل الشهداء؟ الشهداء وتاع الجيش الوطني الشعبي وتاع الامن الوطني. هذه يا خويا، وانت ماكش الصوالح اللي دير فيهم عيانين وما يستاهلوش لهذه خويا. راك حاب نقول لك واش المشكلة تاعهم؟ اطلقهم اطلقهم سيدي احمد، اطلقهم. سيدي احمد calme calme يرحم الشيخ calme. روح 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 اخرج اخرج اخرج. اطلقهم اطلقهم خويا اطلقهم. اخرج اخرج نوض نوض اخرج نوض نوض اخرج نوض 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 اخرج نوض. الحمد لله يا ربي. نوض نوض. هكا تعجبني، هكا تعجبني، هكا الرجال يديروا خويا. سلم روحك، سلم روحك للدولة، سلم روحك خويا. ما نسلمش روحي. سلم روحك، سلم روحك، سلم روحك. نقتل روحي وعلى خير. لا لا لا. سمحولي يما سمحولي. ما تقتلش روحك، لا لا. سمحولي. لا لا لا. سمحولي. لا لا سيدي احمد، لا لا. يا سيدي احمد. الو. كوبات ما فهمتش. عاودوا اتصلوا بتليفون تاع سامي، وعنده toujours تليفون تاع سامي تكوبات، نعاودوا نتصلوا به. حكموه رمى روحو. لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة. مستمعينا رانا على المباشر، مستمعينا على المباشر. الساعة راهي 1:05. على ما يبدو الشاب اللي كان معنا الآن في هذه اللحظة انتحر ورمى روحو. حاولنا بشي اللي نقدروا باش نقنعوه باش نهديوه. شو هذا فالعياد جيت ليك اليوم السيد رمى روحو سينما، ما فهمتش انايا، بالك انا بالك انا ملحوس، بالك والله ماني عارف، والله العظيم. والله ما انت تحاولت الشيء اللي حاشاك، لا لا حاشاك بلال، انت شرفتنا بالحضور تاعك في هذه اللحظة. نعم نعم oui oui oui. حصة انا انا على المباشر، انا اذاعة معليش تقطعوا، انا خدامين خلاص، انا خدامين، انا المسؤول، انا خدامين. négocier مع السيد خونا بلال. استغفر الله. انت واش ندير له انا قلت له ما ترميش روحك. واش ندير له انايا؟ ما ترميش روحك، انا normal عادي. هضرت معاه. كان يقول له انت رخيص. انا هضرت معاه وقلت له منا نتعدى على الوليات. قلت له رخيص. قلت له علاش قلت له رخيص؟ الرجالة ما يديروش هكا، ولاد باب الواد ناس مناع كاع صحابي وكاع les hommes. تفضل معنا مركز الشرطة. فاهم كيفاه؟ نجي معاك خو، نجي معاك، نجي معاك. يا الله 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 الله. صحاب طرقكم الشعب الجزائري، وان شاء الله نصوموا بالخير ونعيدوا بخير. 1 2 3 viva l'Algérie. حق خوتي. هو.